من مكونات كلها صحية وطبيعية فينا نحضر وصفة خاصة بالجهاز التنفسي. بدنا بصلة مقطعة شرائح، 3 حصوص من الثوم، حبة من البرتقال، وحبة من الليمون الحامض. منضيف لهم كوبين من المي ومنشغل النار تحتهم، وبعد الغليان منتركهم لمدة ربع ساعة على نار خفيفة. هذا الشراب منقدمه فاتر، وفينا نحليه بملعقة من العسل الطبيعي، لسه بتخلي الفوائد أكتر وأكتر. هاي الوصفة بتساعدنا على التخلص من القشع ومضادة للسعال، وبتحتوي على مضادات أكسدة، لذلك بتفيدنا بالوقاية من التهاب الرئتين، وبتخفف أعراض الإنفلونزا والبرد، وبتخلي التنفس أفضل.